اعتقد من ال vibe مبين شنو راح نسوي. hot chocolate خاص للي عندهم حساسية من اللاكتوز. يلا، حتى اسوي hot chocolate نباتي مضبوط ويكون قوامه ثخين، لازم نستخدم حليب نباتي يكون كامل الدسم مثل هذا. شوفوا لي شلون قوامه ثخين وكريمي. كاكاو خام هنا راح استخدم ملعقتين. هاي الفانيلا اللي اعشقها راح استخدم من عندها رشه. ذرة ملح. اخلطهم. هالاثناء راح اقطع الشوكولاتة. اول ما بدت هيك تفور، هسه راح اخلي عليها الشوكولاتة المقطعة. اذا ردتوا تحلوها استخدموا سكر صحي، انا عندي هنا سكر زايليتول، راح استخدم ملعقة كوب. على ما يغلي ال hot chocolate تعالوا اعلمكم طريقه شلون تزينون بيها ال hot chocolate. تحطون السكينة هيك، تقدرون تستخدمون هاي بهالشكل. باعوا قوامه شلون ثخين بدون نشا، بس بالاعتماد على المادة الدهنية اللي موجودة بحليب ال coconut. على فكرة الكمية تطلع كوبين مثل ما تشوفون. صار ويانا ألذ hot chocolate نباتي، ممكن تجربوه. خيالي، تشوفون الجمال والثخن، wow.